السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تبارك الله عليكم. اليوم غنقدم لكم خبيزه والحوت كواري في الطاجين. نبداو بالخبيزه. جوج قبطات ديال الخبيزه، غنوريكم الطريقة كيفاش نقطعوها. كنخليوها الجذور. بسم الله. ها كيفاش خصنا نخليو. هادو جوج قطات. دابا الخبيزه استافدوا منها، دابا موسميه حتى هي مزيانه. دابا صافي، ملي غنكمل غنرقدها في الماء والملح، شوية الماء والملح، وعاد نتلاقى معكم نقطع. دابا ملي ساليت منها، ملي قطعتها درتها في الماء، غندير لها شوية الملح، نديرها في شوية الملح. ضروري الملحة كتعقمها، واخا تكون فين ما كانت مزروعة الملحة كتعقمها. نخليها في شوية الملح صافي ونشللها. صافي ملي غنشللها ونقطعها وانا معكم. دابا كنقطعوها على جوج ولا ثلاثة، نقطعوها صافي نطحنوها. دابا ملي غسلناها في الملحة شللناها صافي. ملي شللتها انا قطعتها قدامكم. دابا غنطحنها. رميتي هنا باقي ما طبخ، كيطبخ. هاي دابا غنديرها تفور، نديرها في الكوكوط. في الكوكوط غندير طريفه الحامض باش ما تكحاش الكوكوط، وشوية الملح. صافي ندير تفور ربع ساعة هي طيب. صافي ملي تفور انا معاكم. دابا رجعت معكم. دابا المقادير ديال الخبيزه هما هادو: مطيشه، تحميره، الهريسه، الربيع، ثلاثة الروس ديال الثومه اللي كتبغي الثومه، شوية ديال حك مطيشه، الملحة، البزار، سكين جبير. هما هادو العطريه ديالو. هذيك الحامض اللي قلت لكم ها هو داب، الطريف ديال الحامض اللي كنت طحنت معكم صافي، والحامض والزيتون هادو غنقطعهم وشوية زيت العود. صافي هادو هما المقادير. صافي انا غنحك مطيشه. دابا قلنا مطيشه وحده اللي غنحك. اسمحوا لي انا لكن دابا غنشري ليكات ونسيتهم. انا ديت دابا على يديا، قالوا لي شي اخوات صحاباتي ديري اللي قالت وانا نسيت اصلا، انا ما نديرش عليهم، نديرو معاك في بحال هكا المواعن وصافي. كنسمو نحكو الثومه، صافي. دابا غنديرو هاد العطريه كلها غتشحر شويه، صافي صافي. نبلل بنص كاس ديال الماء ولا كاس ديال الماء. انا غنوريكم دابا، حنا غنوريكم نمشي للبوطه ونوريكم. دابا انا رجعت معكم، هو كيتقلى، تقلى شوية الثومه باش ندير الزيت دابا، حيت زيت العود ما كيدارش دابا. تيتقلى ونبلل، نديرها نص كاس ديال الماء. ها هي دابا هي كتقلى دابا، ونحركو فيها باش ما يتحركش لينا الثوم. دابا غندير زيت العود، ها شوية زيت العود، ربع كاس. غنديرو الحامض هو داب، غنديرو الزيت الحامض والزيت. هذا الحامض شو قطعته بحال هكا تقطيعات، كامل غنخليه حتى الاخر. صافي دابا نحرك نخليه يدخل فيهم هاد العطريه. انا غنزيد نص كاس ديال الماء. نص كاس. صافي دابا نخليه شي ربع ساعة يغلى ويشرب، صافي ونطفي عليه. انا معاكم دابا رجعت معاكم. انا جبت السردين، كيلو ديال السردين، غنوريكم كيفاش تنقيوه المبتدئات. اما السردين كيفاش تجيبوه، كيكون جديد ومعوج، ها نقي، كيبان نقي، ماشي هنايا راسو احمر، الا راسو احمر في الدم كيكون قديم. شوف السردينه ديما تكون بيض. ها هي يلاه بديت دابا غنوريكم كيفاش المبتدئات تحيدوا هاد القشرة هادي، ضروري القشرة تحيد. نقاو من هاد الشوك من جديد قاصح. المهم الحمد لله جديد، الحوت ولا موجود دابا. نحيدو الكحوليه هادي. انا قلت نوريكم راه كلشي كيعرفها، اللي ما كيعرفش تحيدو القشور هادو، ضروري تحيدو القشور هادو، تحيد الراس، الكحوليه حتى هي كتحيد. حيدو هاد الشوك هذا، الدراري الصغار ما كيبغيوش الشوك، واخا طحنيه كيبقى الشوك، هما واحد يفيني. صافي من بعد غنحيد ليه هاد القشرة هادي ها هي باش نطحن. شتي القشرة حتى غندير نص كواره ونص قليل. ما جديد قاصح. صافي ونستمر بحال هكايا تنبغي نطحنو نوريكم. دابا انا غندير الطريقة ديال الحوت كواري، مطيشو وحوت كواري. الطريقة المهم المقادير: 4 مطيشات نحكوهم، العطريه، مع نص هذا معلقه صغيرة ديال السكينجبير، معلقه صغيرة ديال البزار ما كنكثروش، هذا خلقه معاق، هذا القزبر كارم ومطحون، طحميره، شوية الملح. هاد المقادير كنديرهم في la sauce، وهاد المقادير نفسهم هادو شوية شوية هنا كنديرهم في الحوت. صافي ها هو الحوت، ها هو مصايب. حيد ليه القشرة وداك الشيء مغسول. غنطحنو دابا مع الحامض. ها هو الحامض اللي قلت لكم اللي درت مع صارت معاكم، ها هو دغيا كيتفرتت، كتجبديه من الفريغو كتلوحيه دغيا، تكبي عليه الماء دغيا يتفرتت. المهم ها هو الحوت باقي ما طحنتوش. ها هو كاس الزيت، نص كاس الزيت، وهذا الربيع والثومه وجوج بصلات، هادو ضروري البصله مع مطيشه كتهرس الحموضيه. هذا النص ديال الحوت وهنا النص ديال la sauce. هاد المقادير بجوج صافي. هاد الحامضه كنعصروها على الحوت. انا معاكم دابا. اول حاجه غنشدو نطحنو الحوت، ها الحوت مع داك الطريف ديال الحامض. المهم ها هو المقادير، ها هما العطريه ديال الحوت، الثوم والربيع، الثوم والربيع. نعصر شويه الحامض. انا نحيد اللضومه نطحنهم، نطحن الحوت وانا معاكم. دابا طحنت الحوت، ها هو طحنت الحوت. غنزيد عليه شويه هذا، شويه الروز، ها هو منقي ومغسول. كيعجبني انا الروز مع الحوت كباري، وشويه زعيتره. اللي عنده الزعتر يديرو، اللي عنده زعيتره يديرها. الزعيتره كتجي زوينه في الحوت. ها هي كارمه ومطحونه صافي. نخلط. سمحوا لي انا كندير يدي، سمحوا لي اللي ما كيبغيش شي واحد. انا مغسوله كاع النهار كنغسل في يدي، يدي مغسوله، ولكن كاين اللي ما يبغيش شي واحد يقرب بيدي، انا مديها على يدي صافي. مره اخرى نشري لي كفت، ها نسيتهم لكم. المهم هاي صافي. بما طحنت مطيشه وحكيت مطيشه، ونحك البصله ونزيد الربيع والثومه ونطلق. مطيشه دابا باش ما يجيش الفيديو طويل. نديرو الربيع، نديرو الزيت، نديرو كلشي يطيب. ها هي العطريه صافي، كلشي يتشحر. انا معاكم نمشيو للبوطه دابا. ها هي تقلى، ضروري تقلى البصله مع مطيشه صافي. ملي تقلات البصله مع مطيشه دابا غنبلد كاس ديال الماء، معلقه كبيره ديال حك مطيشه، صافي. نديرو الحوت، هو كورتو كباري. الحراقه، ندير الحامض، الزيتون ما بقاش درتو في الخبيزه، من الحامضات صافي. ندير شويه زيت العود، انا خليتها على الزيت العود ما بقاش كملت صافي. نتلاقاو ملي يطيب صافي. نرافقوه مع البطاطا، ها هو الطاجين نرافقوه مع بطاطا تبرد الباربه، نديرو شي شلاضه صافي. نتلاقاو في الاخر. هذاك الحوت الكبار ينقص منه 4 الحوتات، ها هو 4 الحوتات. غنزيد عليهم هذا سميتو، غنرشهم بواحد معلقه صغيره ديال الزيت، ها هما باش يتحمروا صافي. صافي نوريكم على الحوت. ها هي 14 دقيقه على 180 درجه. قلت لي ما قلتش لي، نسيت ما قلتش لكم الطاجين نص ساعه. ها هو ما تحلوش لي باش ما يفيضش، حتى الا حليتو كيفيض. دابا ها هو، دابا غنعندو صافي. دابا نطفيو عليه صافي. هو طاب دابا، هو طاب الطاجين. طابت الخبيزه، ها هما، ها هي بطاطا وزدت عليها المايونيز. المايونيز صاوبت لكم بالزربه، تندير لكم فيديو ديالو. المهم بالصحة والراحه.